ولكن راه غير بالصباع كنديرها، كنفتح، كنديرها، كنسد. احسن qualité ديال الكوكوطات. السلام عليكم ايها الاخوة والاخوات، السيدات والسادة. اليوم ان شاء الله غادي نتكلم لكم على هاد الكوكوطات الاخرين 2025. دوك احسن les marques اللي كنخدم بهم معروفين، كانوا عندي العام اللي فات سالاو، والعام اللي فات كانت فيهم 6 و8، ومني خدموا لنا مزيان والناس شكروهم بزاف. جبنا لكم دابا العبارات كاملين: 3 يترو، 4 يترو، 6، 8 وال10. هذه 3، هذه 4، هذه 6، هذه 8 وهذه 10 يترو. donc غادي نتكلموا شوية على الكوكوطات واليدين ديالهم. اللي كنبغي نخدم بهم انا هما اليدين اللي كيجيونا démontables. donc بحال هادو كيجيونا عندهم هاد اليدين كيتجمعوا، الا ضغطت على ال bouton الحمراء اللي كاين هنا كيهبطوا لي اليدين، باش منين نسالي الطياب حتى في ال rangement ديالي، بغيت نخزنها في البلاكار، بغيت نحطها في شي ما تاخذش لي l'espace. donc كنقدر ن démonter اليدين بهذه الطريقة باش ما تاخذش لي l'espace وما يبقاوش اليدين ديالها خارجين بحال هكا. هذه نقطة مهمة في هاد الكوطه كنبغي نخدم بهم. donc ثاني نقطة هو هاد la marque اللي كنخدم بها انا، l'inox ديالها الممتاز ل 100%، 18 ل 10 كيكونوا مطبوعين باش كنعرفوهم وباش غادي نجربهم. donc انا اي produit اللي كنشك فيه، رغم انني انا حدا البحر، الا خليته واحد المدة غادي يصدي، ولكن الا بغيت نتاكد بسرعة كندير هذا العيار، لان هذا عيار l'aimant كيشد في اي حاجة فيها الحديد ولا كيشم ريحه الحديد كيقبض. donc الا خدينا مثلا العيار هنا بغينا نجربوه، هنا ما كيشدش، هنا ما يشدش، هنا ما يشدش. حنا غادي نديروها الطريقة دي، هنا ما غيشدش، هنا ما يشدش، حطينا هنا غادي يطيح شي. donc هذا l'inox ديال 18 على 10، احسن qualité اللي كنقدروا نخدموا بها. دابا غادي ندوزوا للطريقة ديال استعمال الكوكوط. عندي واحد الصفاره هنا اوتوماتيك، عندي فيها الرقم 1. donc هنا الا بغيت ناخذ راحتي في الطياب ساعه، ساعتين، ما عنديش مشكل، كنقدر نخليها الوقت اللي بغيت. ولكن الا كنا مزروبين وبغينا نطيبوا بسرعه، داكشي علاش سماوه الكوكوط ذكيه، الكوكوط الاوتوماتيك. غادي ندير رقم 2 باش الا كنت غادي ندير ساعه، غادي ندير 10 دقائق، غادي ندير ربع ساعه. donc الرقم الثاني كنطيب بسرعة. عندي ملي كنسالي هاد الكوكوطات هادو ما غاديش تحل ليا. الا كنت كنطيب، جا شي ولد صغير، شي مرة مسكينه ما عارفاش، الكوكوط كطيب فيها الضغط الهوائي وبغينا نفتحوها ما كتفتحش حتى ندور هذا ال bouton. ملي كنسالي كندور الصفاره ديالي، مصورين ليا هنا هذه ديال البخار، كندورو هنا باش كيخرج هذاك الضغط الهوائي، عاد كنقدر ديك الساعة نفتح الكوكوط. ندوزو بالنسبة للحلان والسدان. ناس كبارين بغيت تاخذ cadeau للوالده، هي شي واحد في الدار دار راه يدو ماشي بحال الكوكوط العاديين، غتبقى تدور تدور تدور، الا سدينا مزيان حتى واحد ما يقدر يفتحها. donc هادو السلاسة في الحلان، غير كنحط صبعي، لاحظوا معنا باش تعرفوا، هنا كنقدر نفتح بيدي هكا ساهل، ولكن راه غير بالصباع كنديرها، كنفتح، كنديرها، كنسد. احسن qualité ديال الكوكوطات الا ديال 3 يترو اللي ما فيهاش اليدين كيتجمعوا. باش يكون الوضوح، هذه 3 يترو عندها اليدين كيبقاو خاص صغارين اليدين ديالها ولكن ما كيتجمعوش. 4 يترو و6 يترو، 8، 10 كلهم عندهم اليدين démontables. سالينا كنهبط اليدين. كان هذا هو الفيديو ديال الكوكوطات. مرحبا بكم جميعا، الى اللقاء.